بصراحة هادشي اللي وقع البارح راه كيضر في الخاطر، وتا واحد ما عاجبو الحال، حيت حشومه نشوفو بحال هادشي. اي من حقك تطلب داكشي اللي بغيتي، ولكن غتطلبو بفمك وبطريقة سلميه. ولكن باش تنوض هادشي وتخسر الممتلكات ديال الناس راه كتضر. راه انت محتاج جوج حوايج غتولي في حوايج اخرين. علاش هادشي كامل؟ دابا انت لهداك المحل اللي مشيتي شخشختي وهرستي، واش خبارك دابا راه ضريتيه. دابا كنتي مثلا غادي تصلح جوج حوايج غتولي غطيح في مشكل كبير. مثلا دوك البنكات اللي مشيتو ليهم كتهرسوا، علاش؟ واش خبارك بعدا دوك الناس راه دايرين الكاميرات، حيت راه ما غاديش يتزاقلوا معاكم. علاش هاد التخريب؟ علاش؟ وشكون اللي غادي تجي فيه الدقه؟ الوالدين. واش بغيتينا نشوفوا الصالون ديال داركم؟ علاش هادشي كامل؟ بقى فينا الحال كامل. اي كطالب بشي حاجة طلبها بفمك وبطريقة زوينه، وفي الاخير كلشي غيتصلح، لكن غير ما نوصلوش لهاد الدرجه. الله الوطن الملك.